Non, غير الخدمه، الخدمه هي بليا. ها؟ الخدمه هي بليا، كنخدم كل نهار. ما عندك حتى بليه؟ Non. واخا، انت منين في البلاد؟ شنو من بلاصه في المغرب؟ فاس. فاسي؟ Ouais. وكتصلي ولا ما كتصليش بعدا؟ صراحه ما كنصليش. هاكا، بغيتيها مرا ولا بنت؟ لا، مرا ديال الصح. واش باغيها بنت ولا مرا؟ مرا، مرا. ما بغاش بنت؟ Non، كيفاش ما بغيتش بنت؟ هذاك غنشرح لها الزمر هذا تا كانش. واش باغيها بنت ولا مرا؟ Ben مرا 25. بغيتيها deuxième، شي يقول لها؟ قول قول، كتعرف تهضر. بغيتيها première main ولا deuxième main؟ Ah non, bah après, non, première main, نقول صراحة أحسن première main. Mais après, si elle a eu des copains, كتفهم الفرنساوية ولا؟ ها؟ الفرنساوية كتفهم شي شوية ولا؟ كان شويه وصافي، انا غنرجع لها، زيد شو. بغيت بتقول؟ زعما ديت جواج وداكشي و s'est divorcée و tout، ماشي مشكل، normal. اه، الا كانت مزوجه وطلقات ماشي مشكل؟ Ouais، ماشي مشكل. ورانا كنهضر عليك الا كانت انا كنهضر الا كانت مزوجه مطلقه، اما لا اما هادشي اللي لا. بغيت، je veux pas les enfants، انا بغيت ندير les enfants ديالي. اما لا دارت سميتو عليه في الحرام، انا اش بغيت لها؟ انا بغيت لها مصيبه. Ouais, non. انا ما نقل، فهمتي؟ ما هذا لا شي واحد غلط، الانسان يقدر يغلط. Ouais, voilà. فهمتيني؟ واحد السيده مسكينه راه كانت غادا في البيكالا، طاحت من البيكالا وتقدر الله، فهمتي؟ الانسان ما بقاش هو هذاك، فهمتي؟ طاحت عام طيح هذيك الطيحه، طاحت من البيكا، ديك السرج طاحت. ما كاينش. وقع لها المشكل. كيوقع هذا الشيء، باش نكونوا واقعيين. وكاع. فهمتي؟ كيوقع هذا الشيء، انسان حاله طوارئ كتكون. ان شاء الله يعرف. قول لي يا خويا، هاد السيده اللي باغا تزوج بها شحال خصو يكون في عمرها؟ Entre 22 et 27 max. شناهي؟ 20 22، 22. 22، زيد. ولا entre و 27. 22 ولا 27. Voilà. ما بين 22 و 27. Entre les deux. واخا واخا مزراوي، واخا باغي تفرح البشر. ها؟ تفرح البشر. كيفاش؟ انت باغي تفرح البشر. اه، ان شاء الله. انت غتفرح البشر.